بتموز 2021 أقر مجلس النواب اللبناني قانون الشراء العام يلي هو قانون نموذج جديد بنظم إجراءات المشتريات العامة. حقق هيدا القانون نقلة نوعية للإطار القانوني، فتم إقرار العديد من الإصلاحات عليه. خلق القانون الجديد وظيفة الشاري العمومي، وألزم الموظفين المعنيين والقضاة الإداريين والماليين بالتدريب المستمر، وهيدا بعد ما كان بحسب الإطار القانوني القديم إنه حيلا موظف عام فيه يشتغل بالشراء العام حتى لو ما كان مختص أو مدرب. أنشأ القانون الجديد هيئة الشراء العام المستقلة يلي بتسهر على حسن تطبيقه. ألزم استخدام منصة إلكترونية مركزية لعمليات الشراء من قبل كل الجهات الشارية، وهيدا يلي بيخلي كل المعلومات والبيانات متوفرة بمحل واحد، يلي بيعزز بدوره الشفافية والرقابة والمساءلة بعمليات الشراء. حط آليات مفصلة للشكاوى والاعتراضات بمرحلة ما قبل توقيع العقد بشكل فعال وسريع، وأنشأ هيئة الاعتراضات للبت بالنزاعات وحط لها مهل زمنية محددة. خلى هيدا القانون مهلة البت بالنزاع مهلة لتجميد توقيع العقد لحين البت بهيدا النزاع بيكون توقيع العقد خلالها ممنوع. حدد نظام للعقوبات على كل المعنيين بعمليات الشراء من القطاع العام أو القطاع الخاص. بيلغي القانون الجديد التصنيف المسبق للمتعهدين ومكاتب الدروس، وهيدا يلي كان يحد من المنافسة بذل النظام القديم، واستبدله بالتأهيل المسبق بحسب أفضل المعايير الدولية. لتعزيز الضمانات الموجودة بالقانون الجديد، يمكن تفعيل العمل بمعلومات أصحاب الحقوق الاقتصادية وتعزيز دور هيئات المجتمع المدني بالرقابة على إجراءات الشراء العام. كمان تطبيق اختبار المصلحة العامة على المعلومات يلي فيه يكون لها استثناءات، وهيدا لضمان حوكمة وشفافية أكبر بعمليات الشراء.